أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما قلنا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. وإذ قلنا أبى واستكبر وكان من الكافرين. أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. فتلقى آدم من ربه كلمات
إنه هو التواب الرحيم. إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.